יהיה מסה אל בונבון, או שוקולה, או אל גאטו סוארי, או אל מרון גלאסי, עליקו מושהדינה אל אעזה. מהו בונבוני? לא, הוא אסמו בונבון, לאנו אסן פרנסי. אל קרים שנטי. הוא אסמו קרם שנטי, לאנו אסן פרנסי. فلما ننطق ننطق صح الفرنسي او ما ننطقش فرنسي ننطق عربي على طول ما مش جايبش عربي طيب عربي طيب ماله هو اسمه ايه بالعربي ارواح ايوه الله عليك طيب يبقى مساء الارواح والشوكولاته خلاص لا ما اسمهاش شوكولاته اسمها شوكولاته اسمها شوكولاته طب بلاش تتميعي قوي كده عشان بتبقي شوكولاته بالنسبه لك انت ببقى مايعه بس بالنسبه للناس الثانيه ببقى حلوه قوي زي العسل كل الناس بتشتكي لا والله واضح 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 فعلا المهم بونبون بونبون شوكولا اسم الله عليكي لما بتفرشحي شلاديمك تقولي حب ما بتبقيش لطيفه زياده حب بقول ايه بقول ايه لا ما اقولش خلاص قلت مره واحده لا والنبي ما عنديش شلاديمك انا شلاديمي شيك على فكره لا مش اتكلم على شلاديم ازاي بعمل ازاي حب بقى هدي زي بقى الكتكوت انا بعمل ازاي بدري حب لا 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 استنى برضه قد كده لا ما تحبليش هي دي تقدر تعلدها دي مش شلاطين دي مش شلاطين كده لا مش شلاطين شفاتير لا حول ولا قوة الا بالله كل شفطورة وشفطورة يا اختي ما طلعت موضة اديني حتة والنبي اديني حتة طب كانوا زمان بيتريقوا ماشي ايام بقى ميرفت امين وبوسي وبتاع انما دلوقتي موضه بقت موضه بيروحوا يدفعوا فلوس عشان يخلوا الشفايف والله ازاي بقى بعمل ازاي؟ ايوه عملتي كده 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 فعلا ما اعرفش ليه عينيكي عملت كده فعلا لا فاهمه الرومانسيه غلط لا وفي حته بقى وفي لقطه بتاعت الدقن الرعاشه بترعش دقنها؟ ده انت متمكنه قوي دي رقصه الزعل رقصه الزعل قبل العياط ما خلاص من العشره والقعده خلاص حفظت كل حاجه